السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا فغادي نديرو بطبيعه الحال لا بارتي 4 على ما اعتقد او 3 جو سي با، سمحوا لي على التاخر خارج هادشي على الاراده. كاين بزاف العمل كان في هاد الفتره هادي مده شهرين و 3 شهور. المهم غنبداو لا بارتي ديالنا الثالثه ولا الرابعه كما قلت. المهم تيب دي زونتيكور، دابا نعرفوا لي تيب دي زونتيكور. شفنا الفيديوهات اللي قبل لا ستركتور دي، المهم دي جينيراليتي على هاد لو كور هذا. وهذه اهم مرحله هما لي تيب ديمونوغلوبين اللي هما لي زونتيكور، عندهم حتى هاد السميه هادي. سي تري بيان، اللي ما شافش الفيديو اللي قبل تاع لا ستركتور سير شوفوا لانه بينفعك مزيان باش تفهم هادشي وتسوفي معايا لو كور. دونك نبداو. بطبيعه الحال قلنا لي تيب ديمونوغلوبين، دونك راه بيكونوا عندي شحال من تيب؟ 5. دونك 5 اللي موجودين. il existe 5 types d'immunoglobulines تنوزنهم ب IG répartis selon leur quantité. يعني رتبتهم لكم من على حسب الكميه ديالهم من الكبير للصغير، يعني شكون اللي كاين في الدم كثير وشكون اللي كاين بنسبه قليله. طبعا الحال كاينين لي زي جي جي. اي جي تعني ايمونوغلوبين دو تيب جي. كاينين دو تيب ا، دو تيب ام، دو تيب او، دو تيب دي اللي هما قلال. سي تري بيان. كما تعرفوا معايا راه هما هادو. كما تشوفوا كاينين اللي بحال في الشكل وكاينين اللي مختلفين. عندكم لي زي جي ام و ا فهما مختلفين في الشكل، دابا نعرفوا علاش. ولي زي جي جي و دي تا هما بحال هادو، تيختلفوا في شي حوايج دابا نقولهم لكم تما. دونك نبداو باول تيب اللي هما لي زي جي جي. كما تشوفوا معايا ايمينوغلوبين جي اي جي جي. كما قلت فراه تيشكلوا نسبه كبيره 75 حتى 75% دي بروتين بلازماتيك تيكونوا في لو سون. هادشي غادي تحط في لي كيو سي ام. الا كان البروف تاعكم كيو سي ام ولا كاين لوغا راه تيسولكم في هادشي. لو رول ديالهم شنو؟ نوتراليزاسيون دي توكسين بكتيري فيروس، يعني تيحيدهم تيإليمينيهم تيتخويهم لي فيروس لي بكتيري. كاينين 4 ديال لي تيب، يعني سو كلاس تيتسمى. هذا لا كلاس اي جي جي وفيه سو كلاس العائله ديالو. كاينين تيب 1 2 3 4 وتا هما مرتبين على حسب لا كونتيتي ديالهم في لو سون. 1 هما الكتار، 2 تابعينهم، و3 عاد 4. سي تري بيان. اكتيف لو كومبليمون، هادي اهم حاجه واللي غادي نديرو فيها الفيديو ان شاء الله الماجي. غادي نهضروا على لو كومبليمون، لو سيستيم دو كومبليمون، وفيه 3 ديال لي بارتي. المهم دابا نهضروا عليه، راه مهم تا هو جزء مهم في المناعه. مونوميريك عندنا الستركتور، نهضروا على الستركتور هنايا. مونوميريك نقصد مونومير، يعني عندي اونتيكور هكا على شكل مونومير بوحدو، واحد الشكل العادي ديالو كلاسيك. تيتكون ليا هاد المونومير هذا اللي هو ديال لي سي جي جي اللي هو سي ان انتيكور بيان سور. تيتكون ليا افيك دو شين لورد، عنده دو شين لورد غاما. دابا نوريهم لكم ساهلين ستركتور دو شين لورد. اي دو شين ليجير تيتسماو يا اما كابا ولا لاندا. عقلوا لي على شين لورد، درتها بسميتو بان كولور روج، بلا كولور روج باش تعقلوا عليها مزيان. غاما. الاخرين كاين عندهم سميات اخرين، بالنسبه لاي جي جي عندهم غاما. دونك مزيان نتمنى تكون سقات لكم في دماغكم. دوزو التيب الثاني اللي هما لي زي جي ا، تيكونوا في لي سيكريسيون. السيكريسيون ديالاش؟ سيكريسيون سواء الحليب نتاع الام ولا في لي ميكوز بحال لي لارم، دوك الدموع، العرق، الريق، تيكونوا فيها هاد لي زي جي ا. لو رول ديالهم تيديروا لنا حتى هما لا نوتراليزاسيون دي بكتيري فيروس. هذا هو الدور ديال عامه ديال سميتهم مضادات الاجسام. تيجي الحرب، البوليس ديال لوكور تيحميونا. المهم نو فيكسون با لو كومبليمون باغ فوا كلاسيك. علاش درت هنا باغ فوا كلاسيك؟ يقدروا يفيكسيوه بلي فوا اخرين، حيت هذاك السيستم دو كومبليمون فيه 3 الانواع: فوا كلاسيك، ليكتين، وواحد اخر تنشوف سميتو. المهم نصدعكم راكم داكشي ما تخلعوش. ما تيفيكسيش بهاد الفوا هذا. سي تري بيان. نقولوا على هاد المعلومات. لا ستركتور دابا ديالهم، لا ستركتور ديالهم شويه معقده. المهم ساهله نشرحها لكم. لي زي جي ا دو سو كلاس، يعني عنده جوج خوت صغار. كاين 1 وكاين 2 اي بوتيتر برودويت سو فورم مونومير او ديمير. السيكتور ديالو يا اما تكون مونومير يعني بوحدو، تكون يا وحده، ولا ديمير. شنو نقصدو بديمير؟ نبداو بمونومير غير الاولى. مونومير بحال اللي شفنا قبل افيك دو شين، ديما دو شين لوغ تيكونوا، ولكن الناس سميتهم الفا. عند لي زي جي ا الفا، عند لي زي جي جي شفنا غاما. سي تري بيان الفا. اي دو شين ليجير سوا
كابا سوا لاندا، هادو ديما تيكون عندهم كاملين عندهم كابا ولاندا في لاشي ليجير خفيفه، لاشي الخفيفه ولا الشي الثقيله عندهم نعم سيدي الفا. سي تري بيان. ديمير، اش نقصدو بديمير؟ ديمير يعني عندي جوج لي زونتيكور، يعني واحد لاصق مع واحد كما تشوفوا هاد الشكل هنا، ها هو الاول لاصق مع الثاني، بطبيعة الحال دو مونومير تيتسماو، ها الاول وها الثاني، هذا راه مونومير وهذا مونومير، وفاش لصقوا مع بعض عطاونا ان ديمير. سي تري بيان. يقدر يكون نقدر فيه بزاف ديال سميتو تقدر تسميوه بوليمير. دونك المهم على حسب التسميه والعدد ديال زونتيكور كاينين، بلوس اون بيس دو جونكسيون، يعني بيس تلصقهم هادي بالغوز، اون بيس سيكريتوار اللي هي بالليموني تاع سيكريتي شات سيكريتي. بطبيعة الحال سو سون هادو لي زي جي ا. سي تري بيان. l'immunoglobuline du type M. L'immunoglobuline, pardon, on a dit G, هما du type هادو IgM. C'est très bien. انا ما درناش غلط هذاك. المهم l'immunoglobuline هاد الجي اللي حيدوها IgM. C'est très bien. Localisation تاهما في لو سون. لو رول ديالهم اغلوتيناسيون باغ فوا كلاسيك. بلا ما نصدعكم باش نهي اغلوتيناسيون تاع الفوا كلاسيك ونشرحو داكشي كاملو. اغلوتيناسيون اوبزونيزاسيون تاعها. المهم غيش ان سكر، سي تري بيان، دي معلومه جديده فهم السكر غيش به. المهم 12%. فيكس لو كومبليمون، سي تري بيان. اي جي ام يقولوا دو تيب ام تيفيكسيو هما والجي الا باغ فوا كلاسيك. سي تري بيان. دابا ستركتور اي جي ام برودويت سو فورم تاع مونومير، ولكن هنا بنتامير. بنتا تعني بها 5 كما تشوفوا معايا. مونومير عارفين مونومير كيف تكون؟ ديما شاك مونومير اي فورمي دو دو شيلور، ديما دو شيلور، ولكن هاد تجيب مي تتسمى هادي مي، هاد او خارجه من واحد الشجره تسمى مي. اي دو شيل ليجير سوا كابا ايلاندا، ديما هادي كابا ايلاندا. سي تري بيان تكون عقلتو عليها. ولكن بنتامير هضره اخرى، تيكونوا 5 مونومير، يعني 5 ديال لي زونتيكور ملاصقين مع بعضياتهم، غوليي بار دي بون دي سولفور بلوس اون شين دو جونكسيون. سي تري بيان. كما تشوفوا مع البون دي سولفور فينا هما، ولا بالحمر، ولا البيس دو جونكسيون. هاهي بالحمر، بالحمر بون دي سولفور واقيلا هما هادو اللي سميت، المهم ما باينينش هنا. المهم غوليي بار دي بون دي سولفور دو شين دو جونكسيون. سي تري بيان. تكون فهمتوها ساهله. ندوزو للتيب الرابع، ليمونوغلوبين دو تيب او، يعني اي جي او. هاد الجي هادي هي زدانه غلط، المهم جو ميكسكيز. المهم لوكاليزاسيون سي لو بلازما، تيكونوا في لو بلازما. سي تري بيان. لو رول ديالهم لاليرجي، ضد الحساسيه، ضد تيخدموا على حسب الحساسيه هما، والثقه وداكشي كاع اللي علاقه عنده بحساسيه. السكتور ديالهم فهادو سامبل بزاف، مونوميريك بحالهم بحال هادوك مونوميريك بحالهم بحال الجي باردون، افيك دو شين لورد، يعني الشين لورد هنا ايبسيلون، هادي تسمى ايبسيلون ثلاثه مقلوبه ايبسيلون. اي دو شين ليجير سوا كابا سوا لاندا، عندهم كاملين. ها هو الشكل ديالهم مونوميريك كما تشوف. ها هما لي دو شين لورد، ها الشين الاولى لورد تبعو على السوري، الشين الثانيه لورد تا هي، دوك كبار تسمى هادي وهادي، فهما دو شين لورد دو تيب اش ايبسيلون بالنسبه لاي جي او. وهنايا ها الشين ليجير وها الشين ليجير، دونك هادو الشين ليجير هادي تتسمى كابا، وهادي تا هي كابا، ولا هادي تسمى لاندا وهادي لاندا على حساب. سي تري بيان تكون فهمتو. l'hémoglobine de type D IgD. لا فونكسيون دي IgD هذا الدور ديالو مازال ما معرفش، كاس لاطيت باقي ما عرفوش شنو هو. قلت كل واحد اش تيقول مي ما معرفش، عامه ما معرفش، ما ناخذوش حنا غور نطبقوا عليها دونك لانه ما معرفش. كونستيتيون انفيرون 1% دونك قليل بزاف، ولكن تيلعبوا غور. المهم الستركتور ديالهم فهما مونوميريك افيك دو شيل لورد، جوج لي شيل لورد ديما دو شيل لورد، ولكن دو تيب هنا هادي تسمى دلتا، دلتا على ما اعتقد. اي دو شين ليجير سوا كابا سوا لاندا كيما قلنا ديما. سي تري بيان. هو الشكل ديالهم مونوميريك، ها هو الشين ليجير على الشين الاخرى ليجير كابا ولا لاندا، وهذا شين لور دو تيب غاما لاندا. سي تري بيان. نتمنى تكونوا فهمتوا. فهادو هما لي تيب ديالنا، وهذا هو الفيديو ديالنا كان سامبل، ولكن المهم تعرفوا هذا الشيء. وباش تفهموني هاد الشين ليجير ولا الشين لور اللي نقول، خصكم تكونوا شفتوا الفيديو اللي قبل. وبطبيعة الحال هاد البلاصه هادي اللي مسبوغه بالصفر، اللي مضيري عليها بالصفر، وهي بالبلو سيال، ما عرفت لي فيغ هذا.
المهم مع كولور فيغت ولا مع المهم فهادي تسمى لو باغاتوب كنا شفناه، هو اللي بحال اللي تيعرف ليا لونتيجين باغاتوب. عند لونتيجين فعندو لي بيتوب، سالوتو القفله عطيتكم مثال ديالها. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا، الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله نديرو فيه حوايج اخرين مهمين وبزاف.